السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك غادي نحاولوا نكملوا الكور ديالنا، وصل باقي لنا جوج ديال الدروس في الشيمي صافي اللي هما هذا وشيمي اورغانيك. دونك خلاص هاد جوج دروس هما مرتبطين. غادي نشوفوا كلك يعني نومونكلاتور ديال الشيمي اورغانيك، وغادي نشوفوا حتى لي رياكسيون ديستريفيكاسيون للهيدروجين و للهيدروليز اي كونترول ديال هاد لي دو رياكسيون. خلاص هاد الدرس هذا راه ديجا شفنا منه شي حاجه في بروميير باك، هو كيكون في الاخر ديال العام، وشفنا يعني كيفاش نديروا التسميات ديال لي زاسيد كاربوكسيليك ولي زالكول ولي زالديهيد ولي زالكان. دونك هادشي كامل غادي نحاولوا في ترابيل عليه، وعاد ندخلوا لي رياكسيون ديستريفيكاسيون اي ليدروليز. اي بيان دونك عارفين بان الشيمي اورغانيك اللي كنقول لها حتى هي الشيمي دي كربون صافي، يعني سون دي شين و دي كومبوزونت اورغانيك اللي كتكون من الكربون والهيدروجين، ويقدروا يكونوا حتى لي زالوجين بحال الكلور اليود المهم الى اخره صافي. دونك تي ترابيل هذا الشيء راه شفتوه في طون كومان. دونك شفنا بان الكربون عنده زد ديالو تيغال ا 6 صافي. دونك زد تيغال ا 6، دونك زد تيغال ا 6. دونك لي كوش ديالو K2 L4 صافي. دونك كوش اكسترن ديالو يتيغال 4. دونك بمعنى بقاو له 4 باش يولي ساتوري. دونك هادوك 4 هما اللي غادي يديروا، دونك هادوك هما 4 ليزون. دونك سي تيغال 1 2 3 4. دونك كربون ما كيدير الا 4 ديال الروابط صافي، ما يفوتش وما يقلش صافي. دونك بالنسبه للهيدروجين دونك زد ديالو يتيغال 1، دونك K 1. دونك بقاو له غير وحده باش تولي مشبعه، لان هاد الكوش هادي كتهز غير جوج صافي. دونك الهيدروجين غادي بقات له وحده، بمعنى كيدير رابطه وحده. très bien. pour l'oxygène donc Z est égal à 8. donc Z est égal à 8. donc K2 L6. donc بقاو له جوج باش يولي 8، حيت هاد الكوش ال ام كيهزو 8. دونك بقاو له جوج، دونك اكسجين غيدير دو ليزون، وغيبقاو له هادو كيتسموا لي ليزون نون ليي، وهادو ليزون ليي هما اللي غيديرهم مع شي كومبوزونط اخر ولا شي اتوم اخر صافي. دونك ضروري نعرفوا هادو اللي هما اكثر استعمالا اللي غادي نستعملوهم في هاد لابارتي الدرس ديالنا. غادي نشوفوا اللي داخل في البروغرام، شي حاجه اللي ما داخلاش راه مع حتى من بعد ان شاء الله. دونك بالنسبه للكربون غيدير 4، الهيدروجين 2 ou l'oxygène, l'hydrogène 1 et l'oxygène 2. Très bien. Donc, voici les gnanas. L'atome de carbone a pour numéro atomique Z égale à 6. Sa structure électronique est K2L4. Et il a 4 électrons dans la couche externe. Donc, 4 électrons de valence ont dit qu'il est tétravalent. Oui. Tétra, de manière à dire 4. Tétra, il y a 4. Avec un tri au tétra. Très bien. Donc, dans toutes les composantes organiques, l'atome du carbone ne participe que par 4 liaisons avec les atomes voisins. Donc, هنايا بالنسبة للهيدروجين شفناهم. donc الكربون غيدير 4 مع les atomes اللي حداه، والهيدروجين 1 والأكسجين 2. Donc, un petit rappel sur les fonctions organiques. Donc, la chimie organique, la chimie organique s'appelle aussi la chimie du carbone, car toutes les composantes organiques contiennent l'élément du carbone C. De plus, ممكن نشوفوا نلقاو l'oxygène, l'azote, parfois le soufre, ou l'hydrogène, ou les halogènes كما قلت لكم الكلور والبروم واليود إلى آخره. Donc, pour 2, l'écriture ou la convention d'écriture, donc شفنا هاد لي نون ديال لي زالكان. دونك سي اللي عنده سي واحد، ما كتبتش واحد هنا ولكن راه هي سي واحد سي اش 4 صافي، لان العلاقه ديالو هي سي ان اش 2 ان بلس 2 صافي. شحال ما خدات ان هنا تعوض هنا تعطيك لا فورمي ديالها. مثلا بوغ ان تيغال 4 4 هي سي 4 اش 2 فوا 4 سي 8 بلس 2 سي 10 صافي. الا جينا هنايا غادي نلقاوها هي هاي صافي القاعده. très bien. donc الاولى ميثان ايثان بروبان بوتان بنتان هيكسان هيبتان اوكتان نونان ديكان صافي. دونك خلاص 11 الا كانت شي حاجه اخرى غادي نشوفوها
من بعد. صافي دونك هاد السميات خصهم صراحه يتحفظوا ضروري. صافي نكون حافظهم: ميتان، ايتان، بروبان، بيوتان، بنتان، هيكسان، هبتان، اوكتان، نونان، ديكان. بالنسبه للكونفونسيون ديكريتور كنا شنا تقريبا كاينين 4 ديال لي فورمول. صافي كاينه لا فورمول بروت اللي كنكتبوها هكا مجموعه. صافي مثلا C2H6O كنكتبوها مثلا مجموعه. بالنسبه للفورمول سيمي ديفلوبي بمعنى كنديروا لي ليزون ما بين الكربون والاكسجين، الهيدروجين ما كنخرجوهمش. شوفوا الفرق ما بين هذه وهذه. صافي هذه كتسمى فورمول ديفلوبي بمعنى كنشاككها بمعنى كنخرج الهيدروجين، نخرج كاع لي ليزون كاملين كنمثلهم، هي اللي كتسمى فورمول ديفلوبي. سيمي ديفلوبي كندير غير لي ليزون ما بين الكربون والاكسجين، اما الهيدروجين لا كيبقاو داخلين ما تيخرجوش. صافي كاينه فورمول توبولوجي، يعني هادوك لي ليزون هادو بحال مثلا هادي انا مثلها انا بفورمول توبولوجي هي يعني ملي كتكسر داك الليزون هنا كيعني بان هنا كاين كربون وهيدروجين. صافي مثلا عندي شحال من كربون هنا؟ 1 2 هي 2 دونك ها 1 ها 2 وهنا غندير او ما كيتمثل بالنسبه لي فورمول توبولوجي. شكون اللي ما كيتمثلش؟ غير الكربون بوحدو. صافي دونك هنا راه كاين كربون وهنا كاين كربون. صافي دونك هادي تكون هنايا ها هي، وهنايا كربون ها هو الاولاني، ها الثاني ها الاولاني، ها الثاني، وهذا الاكسجين. صافي من حيث الاكسجين كاين تما ضروري ندير حداه اش. صافي اما بالنسبه للكربون بلا ما ندير اش. واحد الحاجه الا سولتكم هنا راه كاين كربون ياك، اتفقنا على ان كاين كربون، شحال من الهيدروجين كاين هنا؟ دونك الا كاين كربون هنا بشحال من ليزون دار وحده مع السي، يعني بشحال بقاو 3 بمعنى هنا غيكونوا 3 ديال لي زيدروجين، يعني هما هادو، ها الاول ها الثاني ها الثالث. صافي دائما ديك الليزون الكربون اللي كيجي في الطرف في الاخر ولا في الطرف دائما كيبقى H3، اللي كيجي الوسط صافي كيكون غير 2. علاش؟ لان هذا الكربون هذا ها هو دار ليزون هنا ودار ليزون هنا. صافي شنو بقاو له 2 غيديهم الهيدروجين. صافي تقدر تكون بهذا الشكل هذا مثلا سي، مثلا هنايا سي اش 3 وهنايا سي اش 3 وهنايا سي اش 3. شحال بقات له وحده هنا غتكون الهيدروجين، غتكون اش هنا غتكون غير وحده. علاش؟ لان الكربون دار 3 ليزون مع دوطخ كربون، دونك يبقى غير وحده ديال الهيدروجين. صافي دونك بالنسبه للفورمول توبولوجي دونك قلنا فين ما كانت شي كربون راه كيعني فين ما كانت شي تكسيره من هنا كتعني راه كربون. مثلا غادي نعطيكم مثال هنا باش نفهموا احسن. دونك ها انت CH3 CH2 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 CH3. صافي الا بغيت ندير فورمول توبولوجي ديالها شحال من كربون عندي؟ 1 2 3 4 5. دونك غندير بحال هكا 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. هذه راه فورمول توبولوجي نخليها هكا ما نمثلهاش. لاش؟ ما فيهاش الاكسجين ولا لازوت ولا فيها غير الكربون، يعني كتمثل بحال هكا ما نكتب لا اش هنا لا والو. هذه كتسمى فورمول توبولوجي. ولكن الا كان لاصق فيها مثلا غنجي هنا نكتب مثلا او اش، يعني نحيد من هنا هيدروجين ياك. علاش؟ لان الكربون دار 1 2 3 بقى له وحده غيديها الهيدروجين، دونك الهيدروجين خليه هو الاخر. صافي دونك شنو غنجي ندير هنا؟ نحسب 1 2 3 جا في الثالثه وغادي نخرج هنا ونكتب او اش وندير بحال هكا. صافي دونك تفهمنا فورمول توبولوجي كنمثلو فيها غير الاكسجين ولا، اما الكربون ما كنخليهم ما كنمثلهمش، كنديروا غير هاد لي ليزون اللي تيكونوا مكسرين بحال هاد الشكل هذا. تري بيان. دابا غادي نشوفوا نومونكلاتور اون شيمي اورغانيك. صافي غنبداو بلي زالكان. دونك 1 nomenclature des alcanes. Les alcanes sont des hydrocarbures de formule brute CnH2n plus 2. Il est قبيله هذيك غير ديال لي زالكان. صافي le nom d'un alcane linéaire est constitué d'un préfixe qui indique le nom d'atome du carbone de chaîne suivi la terminaison an. صافي واخا دونك غادي نشوف شحال من الكربون فيها. صافي وغادي نعطي السميه ديالها ونزيد ليها في الاخر بلاصه يعني نزيد ليها كلمه ان. صافي مثلا كان فيها نرجعوا هنايا للطابلو كان فيها مثلا 4 غادي تسمى بيوتان. صافي كان 7 هبتان.
كان 10 ديكان. بالنسبة دون لو كا دان جروب الكيل، ملي تيكون عندنا جروب الكيل يعني CnH2n+1 صافي. لاحظتوا هنايا كاين +1 وهنايا +2 صافي. علاش؟ لانه هو جذر خارج من لاشين. دابا غير باش نشرح لكم الاولانيه، مثلا هذه كتسمى شين برينسيبال، دونك C2 نزيدوها و CH3، هذه كتسمى شين برينسيبال. شين برينسيبال هي كتكون اطول سلسله، ضروري خصنا نقلب عليها، اللي كتحتوي على الكربون بالحق، فهمتي. كاين بعض المرات شي جذور تيخرجوا منها، مثلا غنسميو هذه CH3، يعني هنا شنردها غنحيد هذه صافي. علاش؟ لان الكربون كيدير 4 ليزون، يعني 1 2 3 وحده ديال الهيدروجين صافي. هذا هو اللي كيتسمى الكيل، جروب الكيل صافي. بلاصه ان كنكتب ييل، مثلا هو الاول يعني ميتيل، بلاصه ميتان كنحيد ان ونكتب ميتيل صافي، يعني هذا كيتسمى ميتيل. والاولانيه شين برينسيبال 1 2 3 4 5، يعني ميثان ايثان بروبان بوتان بنتان صافي. علاش؟ لانها شين برينسيبال وغير لي زالكان فيها، ما فيها لا او لا حتى شي حاجه. تري بيان، دونك غادي نشوفوا دي زيكزامبل هنايا صافي. دونك نبداو بهاد ليكزامبل الاولاني هذا صافي. دونك اول حاجه غادي نقلب على شين برينسيبال. دونك شين برينسيبال هي هذه، هي اطول سلسله صافي. 1 2 3 4، ممكن نهبط لتحت الا كانت غادا هابطه لتحت صافي، ولكن هذه 1 2 3 4 5 6، دونك فيها 6 صافي. وهذا اللي خارج كيكون جذر. تري بيان، دونك اول حاجه كنختاروا شين برينسيبال وكنكتبوا يعني السميه ديالها هي الاولانيه، يعني ديال الالكيل صافي. دونك الاول هو مي، غنكتبوا فاش كاين. اول حاجه غنبداو بالترقيم. كاين اللي غيدير رقم من هنايا 1 2 3 4، يعني الميتيل جات في 4، وإلا بديت من هنا 1 2 3 جات في 3، يعني حنا خصنا نختاروا يعني اصغر رقم. دونك اصغر رقم يعني فاش غيجي غنديروا 1 2 3 صافي. غتولي 3 ميتيل هادي راه اش، ميثان ايثان بروبان بوتان بنتان هكسان، يعني هكسان صافي. هادشي اللي كاين. دونك 3 ميتيل هكسان. مثلا بغيت نمثلها، يعني بعض المرات كيعطيوني السميه وتيقولك انت مثل هاد الفورميلا هادي، اشنو غادي ندير؟ غادي نجي الفوق هنايا ونوريكم كيفاش. دونك اشنو غندير؟ غنبدا بشين برينسيبال، خصني نعرفها شكون هي هكسان. بمعنى هكسان انا عارفه فيها ميثان ايثان بروبان بوتان بنتان هكسان صافي. ها هي فيها 6. تري بيان، دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نحاول نشوف الجذر الالكيلي اللي عندي هنايا. دونك شنو فيه؟ ميتيل يعني ميثان ايل صافي. فين كاين في رقم 3. غنجي انا غندير الاكس الاولانيه، غندير 1 2 3 وغنجي هنايا ونخرج السي، هذه هي الميتيل، ونكتب سي اش 3. ولما تبقى هنا غندير 3 كاع اللي في الجناب قلنا 3، ولي الوسط غيكون H2 هنايا غتكون غا اش، وهنايا H2 وهنايا H3 صافي. هنايا غير اش، علاش؟ لان الكربون دار 3 د الروابط بقات له وحده الهيدروجين. دونك انا مثلتها. غتقول لي استاذ واه هنايا جاو ارقام في هاد الجهه ولا من هنا، راه راه بحال قلبتيها. اللي كيهم هو هاد الالكيل جا في 3 هو اللي كيهم صافي، ولا فورمولا ما تبدلاتش، راه هي النيت. دونك 3 ميتيل هكسان. غنمشيو للدوزيام اكزامبل. دونك دوزيام اكزامبل عندنا شين برينسيبال فينا هي، دونك 1 2 3 4 5، لا 1 2 3 4 5 6، دونك شين برينسيبال جات اصلا هي هادي. تري بيان، دونك عندنا دو الالكيل هما هادو. من نبدا الترقيم؟ ابدا 1 2 3 4 5، غتجي في 3 وفي 5. وإلا بديت من هاد الجهه غتجي 1 2، غتجي في 2 3 4 3 4. دونك ايوا شكون اللي صغيره؟ ها هي اللي صغيره. اذا غنبدا من هاد الجهه، يعني 1 2 3 4 5 6 صافي. وباش نكتب السميه شنو غادي ندير؟ غادي ندير دونك هادي 2 وهادي 4، غندير 2 4 2 4 صافي.
ديميتيل حيت هما راه اش ديميتيل حيت هما جدر صافي بجوجهم 2 3 ديميتيل يعني جوجهم في 2 4 ما يمكنش نكتب 2 4 ميتيل لا غنكتب 2 4 ديميتيل تقدر تكون تريميتيل صافي يلا شنو اخر شين برينسيبال ميتان ايتان بروبان بوتان بنتان هيكسان حتى هي هيكسان صافي دونك ها هي ان يلا مزيان نشوف هاد ليكزومبل 3 دونك عندي 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 دونك بحال دونك من الاحسن نختار هادي هي من نبدا الترقيم دونك الا بديت من هنايا دونك لاحظوا هنايا الالكيل الاول عندي ميتيل والالكيل الثاني فيه ايتيل صافي دونك شنو غندير الا بديت من هنا غندير 1 2 3 4 1 2 3 4 5 دونك كنبدا من هاد الجهه دونك يجي 1 2 3 4 5 6 نختار اصغر ارقام حيت الا بديت من هنا ها انتم غادي تجي في 2 وفي 4 ياك ولا بديت من هنايا من على اليمين غتجيني 1 2 3 4 5 غتجيني 3 5 صافي دونك غادي نختار الصغيره بالرقم يعني شنو غادي ندير غادي ندير هذا ميتيل وهذا ايتيل يعني او حرف الالفابيتيك ملي كيكونوا مخالفين كنطبق او عاد ام صافي شنو غادي ندير 4 صافي ايتيل 2 ميتيل هكسان صافي هكسان دونك 2 ايتيل 2 ميتان هكسان نمشيو للكاتريام اكزامبل دونك شين برينسيبال هذا تا هو كربون 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 دونك بحال دونك غادي نختار شين برينسيبال ديالي هي هادي دونك وقيلا راه غادي تكون كتشبه الاخرى غير هادي كنوريكم ديال الفورمي توبولوجي دونك هاد الفورمي توبولوجيك غادي نشوفوا النيميراسيون دونك غادي تكون 1 2 1 2 3 4 5 يعني نبداو من هنا يعني هذا هو اصغر 1 2 3 4 5 6 صافي دونك هاد الشيء تجينا هذا راه ايتيل هذا شتي ها كربون يعني فيه جوج ديال الكربون هذا فيه كربون واحد يعني من غنبدا ب او يعني 3 ايتيل 2 ميتيل تا هو هكسان دابا بعد ملي شلنا لي زالكالان ولا لي زالكان غادي نشوفوا لي زالكول دونك هاد الالكول هو اللي كيكون فيه OH صافي دونك لا موليكول d'alcool contient le groupement fonctionnel OH صافي liaison OH appelé groupement hydroxyle la formule brute générale des alcools يعني ROH شكون هي R هي واحد شان برينسيبال شان يعني اللي فيها الكربونات CH ولاصق فيها OH ماشي بالضروره في الاول ولا في الاخر المهم فهمتي واحد شان صافي ديال الكربون فيها خارجه منها واحد OH دونك نومنكلاتور ديال لي زالكول دونك لو نون d'alcool se déduit de nom d'alcalin correspondant en remplaçant le E final par terminaison ol مثلا ميتان فيها ان في الاخر كنقول ميتانول بلاصه او كنعوضها بو صافي دونك هانتا ميتان بلاصه هادي كنحيدها وكنكتب اول كتجي ميتانول صافي دونك هذه هي التسميه ديال لي زالكول كنقول ميتانول الكول اول صافي الكول ميتانول يعني من السميه ديالها دونك غادي نشوفوا لي شي اكزامبل هنايا دونك بالنسبه لهاد الاكزامبل الاولاني عندي شين برينسيبال هي هادي صافي دونك اصلا او اش كيبدا شوف هنا في كاين الفرق هنا كنبداو الترقيم ديال او اش الترقيم من او اش بمعنى غنبداو 1 2 3 ما نبداش نمشي بلاصه اخرى من او اش نبدا الترقيم صافي دونك هنايا شنو غادي ندير دونك او اش لاصق في واحد صافي يعني شنو غادي نكتب ميتان ايتان برو صافي دونك هذا راه بروبان
دونك غادي نكتب برو با صافي بروبان، يعني ندير بحال هكا بلاصه نكتب واحد اول صافي. ملي تيكون واحد اول ممكن تكتب بروبا نول صافي، ممكن تكتب بروبانول ملي كتكون واحد اول. اما جوج ثلاثه لا، كتخليها دو اول تخوا اول الى اخره. دونك هنا وفي هذا المثال دو اللي عندنا هنا ملي تيكون عندنا الاو اش مع لي زالكيل، كنسبقوا لي زالكيل. عقلوا الترقيم ديال لي زالكيل لا شين برينسيبال عاد الترقيم ديال الكول بحالاش. دونك غادي نختار بعدا الشين برينسيبال واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. يا شتوها. دونك هنايا هادي هي الشين برينسيبال فيها ستة. تري بيان. دونك الترقيم منين نبدا؟ في الحالة فاش تيكون عندنا او اش مع لي زالكيل، هذا الكيل هذا صافي، يعني او اش هو اللي غيدي اصغر رقم صافي، او اش هو اللي غيدي اصغر رقم صافي. هنا اللي سابق هو اللي سابق، يعني من هذا الترقيم واحد جوج ثلاثة أربعة صافي. دونك غنبدا الترقيم من هنايا. دونك إلا بديت من هنا غتجي في ثلاثة، وإلا بديت من هنا غتجي في ربعة. دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة صافي. إذا دونك هاد الميتيل جا في كاتخ، يعني غندير كاتخ ميتيل صافي. او اش قلنا في ثلاثة، ندير بعدا سميت لاشين، يعني ميتان ايتان بروبان بيوتان بنتان هيكسان هيكس، وهادي ندير ثلاثة اول صافي. هاكا ندير الجذور الشين برينسيبال. هاد الفونكسيون هي الاخرى ديال او اش. عقلوا على كل وحده والطريقه الكتابه ديالها، هادشي علاش متفقين كاملين. بالنسبه لهذا ليكزامبل الاخراني، دونك عندنا او اش هذه حتى هو فورميل توبولوجيك. دونك غتكون هذه كربون وهذه كربون وهذه كربون، يعني فيها 3. نقدر نمشي من هنا لهنا ونهبط لتحت بحال صافي، فيها 3 صافي. دونك الشين برينسيبال غتكون هي هذه. مزيان. دونك غنبدا الترقيم من هنا جوج ثلاثة، بحال بديت من هنا غيعطي نفس الرقم دايم، او اش غيجي في جوج. تري بيان. وهذا سي اش 3 يعني ميتيل. يعني شنو نكتب مثلا دو ميتيل، نديرو كتابة العادية. نوريكم واحدة أخرى دو ميتيل ميتان إيتان بروبان. عاد نكتب دو أول صافي، يعني لاشين برينسيبال هي بروبان لاصق فيها الكول في دو وميتيل في دو صافي. دونك هذه هي الكتابة ديالها. دونك il existe 3 classes ديال لي زالكول. كاين الكول بريمير سكوندير تيرتيير صافي. شنو كنقصدو بالالكول بريمير؟ هو الالكول صافي اللي كيكون فيه غاسين واحد، يعني شين واحد الكيل واحد صافي، شين واحد هاد الكربون. هادي فيها جوج كنقولو سكوندير. علاش انا درت ار بريم؟ لان ماشي بالضروره بحال صافي. هادي فيها 3 عليها قلناها تيرتيير. نعطيكم ليكزامبل ديال كل واحد. مثلا الاولانيه هذه، انا نعطيكم الاولى مثلا سي اش 3 صافي، سي اش 3 او اش صافي، سي اش 3 او اش. هذه حتى هي كنسميوها بريمير. علاش؟ فيها كربون واحد لاصق فيها كربون واحد، او اش لاصق في كربون واحد. اما هادو الاخرين ديال اش صافي. نجيو سكوندير تجينا بحال هكا، يعني مثلا ها كربون هذا كيتسمى كربون فونكسيونيل واللي شاد فيه لا فونكسيون او اش، يعني ها هو او اش صافي. مثلا سي اش 3 سي اش 3، وماشي بالضروره سي اش 3، ممكن ندير سي 2 اش 5. يلا باش نبدل شويه، ماشي بالضروره يكون بحال. دونك هذا غيكون فيه هنا اش. علاش؟ لان كربون كيدير 4. دونك ها هو الكول لاصق في كربون صافي. وهذا الكربون اللي كتسمى كربون فونكسيونيل فيه جوج ديال لي ليزون مع الكربون، يعني كنقولوا سكوندير. بالنسبه للتيرتيير تيكون هذا لاصق في 3. مثلا ها هو او اش هنا لاصق في واحد الكربون فونكسيونيل، وهذا الكربون عنده 3 ديال لي شين، مثلا سي اش 3 و سي 2 اش 5 صافي.
ومثلا شي سي اش 3 اخرى ولا شي حاجه اخرى، المهم ماشي بالضروره بحال صافي. هذا كيتسمى الكول تيغ، يعني تيكون فيه ثلاثه ديال لي كربون داير رابطه مع كربون فونكسيونيل. صافي دونك غير بشويه عليكم ودقه غادي تفهموا هادشي راه ساهل ماشي صعيب. دونك هذا واحد ليكزومبل اخر حتى تخرجوه نتوما، غادي نخلي لكم تفكروا فيه. دونك انا نقربوا هنا تري بيان صافي. دونك هنايا ديروا السميه ديال هذا وديروا لا فورمول توبولوجي ديالو والكلاس واش هو لاركول يعني بريمير سكوندير ولا تيرتير صافي. حتى هذه عطيتكم فورمول توبولوجي نتوما ديروا ليها سيمي ديفلوبي والسميه ديالها. السميه عاوتاني ديروا نفس الطريقه صافي. دونك تديروا بوز وحاولوا تخرجوه. انا ما غاديش نخرجوا لكم حتى نشوف التصحيح ديالكم من بعد ان شاء الله. تري بيان صافي حتى تشوفوا نتوما هذا ونطلعوا نكملوا الكور ديالنا. غنشوفوا دابا لي زاسيد كاربوكسيليك صافي. دونك بالنسبه لي زاسيد كاربوكسيليك، les acides carboxyliques ou l'acide carboxylique est un composé organique dont la molécule possède le groupement fonctionnel suivant. كتكون فيه هنا R صافي يعني شان المهم، وكيكون لاصق فيه بلاصه OH اللي شفنا قبيله كتكون COOH صافي. يعني كتكون R COOH ها هي لا فونكسيون ديالو اللي هي مجموعه صافي. تري بيان دونك النومنكلاتور ديالها هاد لي زاسيد كاربوكسيليك في لي زالكان بلاصه او صافي كنديرو ويك، بلاصه او كنديرو ويك، ولكن كنسبقوا كلمه اسيد هي الاولى صافي. اسيد هي الاولى كاع قبل ما نبدا نكتب كنكتب اسيد هي الاولى، عاد كنكتب لي شين اللي عندي ولي زالكيل وهادي وكنزيد كلمه ويك في الاخر. دونك احنا نشوفوا ليكزامبل باش نفهموا احسن. بحال مثلا هاد ليكزامبل اللي عندنا ها هو عطانا لا فورمول. دونك الترقيم ديما كيبدا من كربون فونكسيونيل يعني صافي دائما صافي. دونك خلاص هذه ما نحتاجش ترقم لان اصلا راها يعني شين برينسيبال صافي. دونك شنو غندير؟ ميثان ايثان بروبان بوت صافي. يعني اول حاجه قلنا نسبقوا كلمه اسيد هي الاولى اسيد، عاد من بعدها ندوزو للشين. دونك ميثان ايثان بروبان بوت بوتان يعني بوتان، وكنزيدو ليها كلمة ويك صافي. وهذا هو لاسيد بوتانويك بحال اسيد ميثانويك اللي نهار كامل نتوما تحسبوا لي كونسونطراسيون لي كونتيت ماتير ديالو صافي. دونك هذه هي لا فورمول ديالو صافي. بالنسبه للفورمول توبولوجي دونك شوفوا معايا شحال من كربون عندي 1 2 3 4. دونك غنشوف كي غندير 1 2 3 4 شفتوه ها هما 4 ديال لي كربون. تري بيان نجي للكربون اللي فيه الكربون فونكسيونيل اللي فيه او اش. شنو غندير؟ غادي نمثل هذا او ونمثل هذا او اش. لاحظتوا الاكسجين كيتمثلوا اما لي كربون والهيدروجين ديالهم ما كيتمثلوش. تري بيان شوفوا ليكزامبل 2. دونك ليكزامبل 2 عطاونا فورمول توبولوجي وحنا نكتبوا الفورمول سيمي توبولوجيك وحنا نكتبوا لا فورمول ديالو اللي هي سيمي ديفلوبي صافي. دونك شحال من كربون عندنا؟ 1 2 3 4. تري بيان دونك عندي 4 غندير 1 صافي 2 3 4 صافي. الاخرانيه فيها حنا كنعرفوا فيها سي اش 3، هذه الوسطانيه سي اش 2، هذه خارج منها شتو بالخضر ها هي خارج منها واحد ميثيل ها هي يعني هذه تكون غير سي اش صافي. دونك نجي لهذا الكربون فونكسيونيل فيه او او اش صافي. دونك ها هي لاشين ديالي انا صايبتها سمي ديفلوبي. دونك الا بغيت نسمي دونك اول حاجه قلنا نبداو هي اسيد. تري بيان شنو اخر؟ ها 1 2 دونك ها نبداو الترقيم هنا 1 2 3 4. دونك الميثيل هذا الكيل خصنا نكتبو حتى الاول راه قلنا 2 ميثيل 2 ميثيل صافي. عاد نكملو لاشين 1 2 3 4 يعني هو البيتان يعني بيتان ونزيدو كلمة ويك صافي كلمة
دونك ها هي اسيد دو ميثيل بوتانويك. دونك نشوفوا هاد الاكزومبل هذا بسرعه. دونك نبدا الترقيم من هنا 1 2 3 ها 4 5 لا هي هذيك 4 نطلعوا الفوق 5 6 ها هي فيها 6. دونك لا شين برينسيبال غادي تكون هي هذه. Très bien, ça fait. Et voilà, donc 1, 2, 2 méthyl ou 4 méthyl. Ça fait, يعني ممكن ندير 2, 4 دي ميثيل بحال هكا صافي، وندير ميثان ايثان بروبان بيتان بنتان هكسان هكسانويك صافي، يعني 2 4 دي ميثيل هكسانويك. هادي دونك دابا شلنا لي زالكان وشلنا يعني الكول والاسيد كاربوكسيليك. دابا غادي نشوفوا لي زالديد. دونك لي زالديد لا فورمول جينيرال ديال لي زالديد هي هادي صافي، كتكون فيها هنا شين وهنا شين و سي او او اش، وهنا مرتبطين ب او. شتو يعني هادو بجوج مرتبطين هنايا ب او صافي. ماشي بالضروره يكونوا بحال هادو ولا ماشي بحال ماشي بالضروره. دونك غادي نشوفوهم حنا كاملين. باش نعطيكم مثال، ها انت سي اش 3 صافي، سي اش 3 سي او او سي او صافي، وهنايا مثلا سي اش دي 5 ولا سي اش 3 نيت صافي. المهم هادو كاملين مرتبطين ب او. هاي بيان ما كاينش فيهم اش، هادو هما لي زالديد. وبالنسبه للنومنكلاتور ديالو بلاصه ويك ما كنديروش ويك، كنديرو يعني ديزولي ماشي ما نديروش بلاصه ويك، يعني كتبقى نفس كلمه ويك غير بلاصه اسيد كنديرو انيدريد. بلاصه اسيد كنديرو انيدريد وكيبقى نفس التسميه. انا نعطيكم مثال هنايا باش نشوفوا نوصلوا للامثله. دونك باش نبريباريو هاد لي زالديد، لا بريباراسيون ديال الالديد ها شنو كنديرو؟ كنشدو جوج ديال لي زالديد كاربوكسيليك صافي باغ شوفاج ها تقريبا 700 دوغري سيلسيوس ها صافي، وكنديرو يعني هذا خصنا الكاتاليزور صافي، وكيعطينا الالديد. يعني لا رياكسيون هي كنشدو جوج ديال لي زاسيد كاربوكسيليك وكنشوف فيهم حتى كتوصل 700 درجه بوجود الحفاز صافي، وكيعطينا الالديد بلس H2O. دونك هذا بور بريباري لي زالديد. بالنسبه للنومنكلاتور دونك هاد لا فورمول هادي راه باينه، واخا شفتوها كمقلوبه صافي، راه هي اللي رسمت لكم في الاول، هي سي اش 3 سي او صافي او سي او سي اش 3 صافي، راه هي هادي. دونك باش نسميوها اول حاجه قلنا ما كنديروش اسيد، كنديرو كلمه انيدريد صافي. والترقيم كنبدا من هنا 1 2 غا وحده كنخدمو عليها راه بحالها متماثله من الجهه الاخرى. دونك 1 2 صافي، بحال هنايا غنخدم من 1 2 راه نفس الجهه بحال. دونك ميثان ايثان يعني انيدريد ايثانويك ايثان اش ايثانويك صافي ايثانويك صافي. دونك انيدريد ايثانويك. بالنسبه للفورمول توبولوجي ديالو توبولوجيك، دونك غادي نديرو بشحال من كربون عندنا 1 2 صافي، ها 1 ها 2 صافي، وهنايا كاين او ها هو الوسطاني، عاوتاني كاين هنايا كربون وهنايا كربون، وهادوك الكربونات لصق فيهم الاكسجين بحال كما هكا. اي فوالا، دونك هادي هي لا فورمول توبولوجيك ديالها صافي. دونك هنايا العكس، عطاونا التسميه وحنا غادي نكتبوا لا فورمول ديالو صافي، سيمي ديفلوبي و توبولوجيك. دونك شنو غنديرو؟ اول حاجه غنقلبوا على شين برينسيبال. تري بيان، دونك شين برينسيبال هي بروبانويك يعني ميثان ايثان بروبان صافي، وكاينه ايثانويك بمعنى واحد جوج جوايه ماشي بحال، واحد الجهه فيها بروبانويك وواحد الجهه فيها ايثانويك صافي. اذا نكتبوا اول حاجه الاكسجين دونك او ها 1 ها 2 ها 3 ها هي بروبان، والجهه الاخرى 1 ها 2 ها هي ايثان صافي، وندير هنايا او وندير هنايا او، حيت هذوك الاكسجين دايما تيكونوا حدا الاكسجين هنايا صافي.
وهنايا ندير سي اش 3. هنايا 1 2 3 4 ما ندير حداه والو. هنايا عاوتاني 1 2 3 4 ما ندير والو. هنايا سي اش 2 وهنايا سي اش 3. صافي. دونك ها هي لا فورمول ديالنا سيمي ديفلوبي. دونك واحد الجهه فيها بروبان، ها 1 2 3 بروبانويك، واحد الجهه فيها 1 2 ايتانويك. ماشي بالضروره تقدر ديرها في الجهه والاخرى ديرها في الجهه، المهم راه بحال بحال. صافي. دونك هذا كيتسمى انيدريد ايتانويك بروبانويك. كو كانوا بحال بحال مثلا بجوجهم من هنا بروب من هنايا، عشان نكتب غير انيدريد بروبانويك صافي. ولكن من حيث هاد جوج جوايه ماشي بحال بحال، كتبت بروبانويك ايتانويك اولا ايتانويك بروبانويك، حيت او عاد بي. بالنسبه للفورمول توبولوجيك ديالو، دونك بشحال عندنا مكرون 1 2 ها هما 1 2 ها 1 2، كاين او، كاين عاوتاني كربون هذا 1 2 3، يعني 1 2 3. تري بيان. ها الاكسجين اللي حداه غيكون فيه اكسجين، واللي حداهم اكسجين. صافي. وهكا انا كتبت الفورمول توبولوجيك ديالها. صافي. تري بيان. دونك هذا بور لانيدريد. انا زدت لكم حنا هنا نزيد نسميوها. دونك انا عطيت هذا المثال هذا. دونك الترقيم 1 2 3 4. دونك 1 2 3 4. دونك الى شفتوا هذا الميثيل وهذا الميثيل، وحده جات في 2 وحده جات في 3، يعني شنو نكتبوا 2 3 2 3 ديميثيل. صافي. ديميثيل ميثان ايثان بروبان بوتان بوتان. دونك انا نسيت انيدريد. دونك شتي انيدريد. صافي. معرفتش هذا ثقيل شويه، معرفتش علاش. دونك انيدريد 2 3 ديميثيل بوتان. صافي. دونك 2 3 ديميثيل بوتان. بوتان. وعاد نزيد كلمه ويك. اي فوالا. صافي. علاش؟ لانه هما بحال بحال. كون كانت شي حاجه اخرى هنا غادي نزيد عاوتاني يا اما ايتانويك، المهم شي حاجه بحال هكا. صافي. دونك من حيث هي بوحده متماثله كنكتبوها مره واحده. فوالا. اي اخر نومنكلاتور اللي بقات لينا دونك هما لي زيستر. دونك هادو اللي درناهم اللي غادي نحتاجوهم. Donc les esters sont des composants organiques. Ce sont généralement des liquides volatiles caractérisés par une odeur agréable. Donc راه كيكونوا في الفواكه، تيكونوا بزاف ديال الحوايج. لا فورمول ديالو هي RCOOR بريم، بمعنى من هاد الجهه كتكون شين ومن هنا هاد الجهه كتكون شين لاصقه في او. صافي. دونك بحالاش؟ بحال مثلا او ار هنا ار بريم. صافي. يعني ماشي بحال بحال. دونك ماشي بالضروره، ممكن يكونوا بحال بحال. مثلا سي اش 3 سي، هنايا سي او او او، مثلا سي 2 اش 5. صافي. بمعنى شين مختلفه على الاولانيه. دونك ممكن تكون بحال هكايا. صافي. دونك nomenclature ديالو. دونك لو نون دو لستار se compose de parties. دونك هادشي راه شفناه في بروميير باك. بروميير بارتي صافي يعني se dérive le nom de l'acide correspondant en remplaçant la terminaison wick par watt. يعني بلاصه ويك نكتبوا وات بلا ما نديرو اسيد نيشان، ما كنديروش هنا اسيد كاع. صافي. وبالنسبه لا بارتي 2، لا بارتي 2 سي لو نون راديكال الكيل. يعني مثلا كان ميثيل ايثيل بروبيل، كنزيدو كلمه ايل في هاد دوزيام بارتي. صافي. كنزيدو كلمه ايل، وهنايا كنزيدو كلمه وات. صافي. كنزيدو كلمه وات. تري بيان. غنشوفو ليكزومبل باش نفهمو احسن. دونك انا خديت واحد الطابلو هنا. صافي. نخرجو منو شي حاجه. دونك بالنسبه ليكزومبل الاول ها هو راه معطي مخرج هنايا. دونك شنو عندنا هذا لصق فيه غير اش، ما كاينش كربون. صافي. لاحظتوا. دونك غادي تكون صافي. هذه هي البروميير بارتي. صافي. هذه هي البروميير بارتي. الدوزيام بارتي اللي كتكون لاصقه في او. صافي. عقلوا. الدوزيام بارتي كتكون لاصقه في او، والبروميير بارتي اللي كتكون لاصقه في سي. هاكاك. دونك مزيان. دونك هذه شنو غادي نسميوها؟ صافي.
دونك هنايا هي واحد صافي ما فيهاش كربون اخر، يعني تسمى ميثان. صافي غير حنا غنكتبو ميثانوات. ميثانوات، ميثان، ايثان يعني ايثيل، يعني هادو فيها جوج، يعني تسمى ايثيل، يعني ميثانوات الايثيل. صافي يعني هي هادي ميثانوات ديتيل. صافي ما فيهاش ديال لا جذر لا والو، داكشي علاش كتبناها هكا. خاي بيان ندوزو الثانيه. دونك عندنا واحد جوج ثلاثة اللي لاصقة في سي، هذه هي البروميير بارتي، واللي لاصقة في او هي الدوزيام بارتي، يعني ميثان ايثان بروب. يعني شنو نكتبو؟ ها بروبانوات. صافي بروبانوات دو، هنايا واحد يعني ميثيل. صافي اي فوالا. صافي دونك بروبانوات دو ميثيل. لا فورميل توبولوجيك ديالو واحد جوج ثلاثة، دونك ها هي واحد جوج ثلاثة، لصق فيها جوج ديال او، عاوتاني او وخارج منها السي، يعني نخليوها هكا. صافي بيان ندوزو لهادي. دونك عندنا هنايا ها هي دوزيام بارتي وهادي هي السي. دونك هادي هي بروميير بارتي. بروميير بارتي فيها 1 2 3 4 والميثيل لاصق في جوج، يعني نسبقو الجذور هما الاولين كيما العاده. دونك نديرو 2 ميثيل. صافي لا شين ديال بروميير بارتي، دابا حنا خدامين في بروميير بارتي 1 2 3 4، يعني غادي تكون هي بوتانوات. بوتانوات. صافي بوتانوات. غندوزو الدوزيام بارتي واحد جوج ثلاثة، يعني بروب، يعني دو بروبيل. صافي صافي شوف دابا نشرح لكم باش هنا. دونك في البروميير بارتي كنديرو دايما فاش نسميو نديرو جذر ياك، عاد لاشين عاد كنزيدو التيرمينيزون ديال هذيك لا فونكسيون. وملي كنسالي بروميير بارتي كنجي عاوتاني دوزيام بارتي كندير الا كان فيها شي جذر عاد سميت لاشين عاد تيرمينيزون ديال الدوزيام بارتي اللي هي ييل. صافي دونك الا بغيت نرسم لا فونكسيون ديالي، دونك اول حاجه عندي انا هنايا بوتانوات بروميير بارتي، دونك ها هي سي، ها او صافي، يعني قلنا بوتانويت بوتانوات عفوا بوتانوات غتكون فيها واحد جوج ثلاثة أربعة، يعني ها جوج ثلاثة أربعة، هادي سي اش ثلاثة سي اش جوج. صافي واحد جوج الميثيل ها سي اش ثلاثة، يعني هنا تبقى غير سي اش. عاد نجي لدوزيام بارتي شنو فيها؟ بروبيل. صافي فيها ثلاثة، واحد جوج ثلاثة سي اش جوج سي اش جوج. اي فوالا انا رسمت لاشين ديالي. صافي ايوا راه بنفس الطريقه. دونك يبقى لكم هاد ليكزومبل الاخر عطيتكم السميه وانتم غادي تمثلوها. دونك دائما نفس الطريقه، شتي راه العكس ديال الاولانيه اللي فوقها. عاطينكم البروميير بارتي ما فيها حتى شي جذر، ولكن الدوزيام بارتي فيها واحد ميثيل، دونك حاولوا ديروها. صافي دونك هي وهادي حاولوا ديروا هادي، راه ساهله، غتبداو بترقيم واحد جوج ثلاثة. صافي غديروا 2 ميثيل ميثان ايثان بروبانوات، يعني 2 ميثيل بروبانوات، وتجيو هنا عاوتاني واحد جوج ثلاثة واحد جوج ديميثيل بروبيل. انا عطيتكم التخرج ديالها حتى ديروها نتوما. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للتسميات. دونك في لابارتي الاخرى ان شاء الله غادي ندخلوا لي رياكسيون دي ستيريفيكاسيون. طيب بيان دونك انا طولت شويه هنا، ولكن التسميات راه مهمين بزاف، لان بعض المرات كيعطيكم غير السميه وهذا وانتم خصكم تكتبوا لا فورمول وتكتبوا لا رياكسيون الى اخره. طيب بيان المهم ان شاء الله دوزيام